السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. القارة القطبية الجنوبية هي خامس أكبر قارة على العالم. قد تعتقد أن أسرار القارة القطبية الجنوبية ستكون معروفة على نطاق واسع، ولكن هذا ليس هو الحال. قليلون يعرفون أي شيء يستحق معرفته عن هذه القارة الباردة، فهي أكثر بكثير من مجرد أرض متجمدة يتواجد عليها طيور البطريق. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء لم تكن تعرفها عن القارة القطبية الجنوبية. 10. خريطة القارة. على الرغم من أن قلة من الناس يعيشون في القارة القطبية الجنوبية بخلاف العلماء، إلا أن القارة الباردة قد صنفت الخرائط على الرغم من ذلك. بينما يتم الحصول على معظم الخرائط عن طريق الأقمار الصناعية، فتمت زيارة مناطق أنتاركتيكا من قبل رسامو الخرائط حتى يتمكنوا من رسم خريطة القارة المتجمدة شخصيا، وبالفعل فعلوا ذلك، والخرائط أصبحت مفصلة للغاية لدرجة أنه يمكنك حتى أن تسأل عن الاتجاهات. فإذا كنت تبحث عن القطب الجنوبي فستجد ذلك في شرق القارة القطبية الجنوبية. وعلى الجانب الآخر من الجبال العابرة للقارة القطبية الجنوبية يوجد جرف روسا الجليدي، والذي يصادف أنه أكبر رف في القارة القطبية الجنوبية، إنه بحجم فرنسا. تم تسمية بعض البحار المحيطة بالقارة القطبية الجنوبية بأسماء مختلفة، ومن غير المحتمل أن نذهب للسباحة في الماء المتجمد في أي وقت قريب. 9. تقسيمات الأراضي. بالنظر إلى أن القارة القطبية الجنوبية تبلغ حوالي 1.5 حجم الولايات المتحدة، فهناك الكثير من الأراضي لتقسيمها. تنقسم هذه القارة إلى منطقتين، شرق وغرب أنتاركتيكا، ويعتبر الشرق هو الأكبر من بين المنطقتين ويحتل ثلثي القارة. وهناك الكثير من الجبال بالقارة ضمن التقسيم، وتسمى الجبال العابرة للقارة القطبية الجنوبية. هذه الجبال هي واحدة من أطول سلاسل الجبال في العالم. بالعودة إلى الحقبة الزمنية السابقة لم يكن هناك الانقسام موجودا. اكتشف العلماء حفريات وأدلة أخرى تؤدي إلى استنتاج مفاده أن القارة القطبية الجنوبية كانت غابات كثيفة ومليئة بالحيوانات، حتى أحافير الديناصورات تم اكتشافها هناك. وقد يكون ذلك في الفترة ما بين 252 مليون إلى 66 مليون سنة. 8. الجبال الجليدية السرية. يطلق عليهم جبال جامبورتسيف تحت الجليدية، وهم تحت القارة القطبية الجنوبية على وجه التحديد. تم دفنها تحت 600 متر من الجليد في المتوسط، وتم تحديد أقصى عمق للجليد على ارتفاع مذهل يصل إلى 4800 مترا، وترتفع قممها إلى ارتفاعات تبلغ حوالي 2700 مترا، وتتراوح مدى 1200 كيلومتر مربع عبر الجزء السفلي من القارة. أعلى نقطة فوق الأرض في القارة القطبية الجنوبية هي جبل فينسون بارتفاع 4892 مترا. كما توجد بحيرات تحت القارة القطبية الجنوبية، فبحيرة فستق هي واحدة من أكبر البحيرات تحت الجليدية في العالم. إنها مدفونة تحت 3.2 كيلومترا من الجليد، وقد رسم الباحثون شكل البحيرة بتقنيات الاستشعار عن بعد. ويعتقد العلماء أن عمر هذه البحيرة هو صغير نوعا ما، ربما عمرها آلاف السنين فقط. 7. مصنفة كصحراء. من أجل الخروج من فئة الصحراء سيتعين على القارة القطبية الجنوبية أن تتلقى نسبة أكثر من 85% مما تتلقاه من الأمطار سنويا. لكن ما يجعل القارة القطبية الجنوبية مختلفة تماما عن الصحاري الأخرى هو أن المطر لا يتغلغل في الأرض، فهي جافة تماما، ن الثلج يتراكم فوق نفسه. والوديان الجافة في أنتاركتيكا هي أكثر الأماكن جفافا على وجه الأرض، ولم ترى
مطرا أو ثلجا منذ مليوني عام. وتعتبر أنتاركتيكا هي أكثر الأماكن رياحا على وجه الأرض أيضا، حيث تصل سرعة الرياح في بعض الأوقات إلى 320 كيلومترا في الساعة. والأغرب من ذلك أن القارة تخزن حوالي 70% من المياه العذبة على كوكب الأرض، على الرغم من كونها أكثرها جفافا. لذلك تعتبر القارة القطبية الجنوبية هي القارة الأكثر تناقضا من بين قارات العالم أجمع. 6. جبل إيريبس. يبدو أن القارة القطبية الجنوبية لديها الكثير من العجائب، فهناك بركان نشط فوق جبل إيريبس، ويضم أيضا واحدة من بحيرات الحمم البركانية القليلة طويلة المدى على الأرض. ويوجد أيضا في القارة القطبية الجنوبية ما لا يقل عن 138 بركانا، وربما يوجد أكثر من ذلك. تتميز القارة أيضا بشلال شهير يمتد باللون الأحمر، فإذا رأيته فستعتقد أنها دماء تسيل على الجليد. فهناك الكثير من الظواهر الغريبة في القارة القطبية الجنوبية. 5. قانون دولي. في 1 ديسمبر عام 1959 تم التوقيع على معاهدة أنتاركتيكا من قبل 12 دولة. حظرت المعاهدة الأنشطة العسكرية في القارة لتجنب الخلاف الدولي، ونمت المعاهدة منذ ذلك الحين إلى أن وصلت الآن إلى 53 طرفا. وقد بدأ كل شيء عندما شوهدت القارة لأول مرة في عام 1820. في ذلك الوقت كان الإبحار عبر المحيط الجنوبي صعبا على الهياكل الخشبية للسفن، لذلك لم يكن السفر في القطب الجنوبي بالتأكيد بهذه الشعبية، ولم يتم تأكيدها على أنها قارة كاملة وليست مجرد سلسلة جزر إلا بعد مرور 20 عاما. وتحظر معاهدة أنتاركتيكا التدريب العسكري وأنشطة التعدين والنفايات النووية والانفجارات في القارة، ولا يجوز إحضار أي حيوانات غير محلية إلى القارة. 4. الحيوانات البرية. أنتاركتيكا هي القارة الوحيدة الخالية من الزواحف. بالطبع لا أحد يريد أن يلدغه عنكبوت أو ثعبان أو عقرب مخيف، ومع ذلك هناك عنكبوت موجود في القارة القطبية الجنوبية، لكنه لن يعضك، فهو عنكبوت البحر. وطالما أنك لا تذهب إلى الماء فأنت بخير. وتعد القارة القطبية الجنوبية موطنا للفقمة والحيتان والأسماك وطيور البطريق والطيور الأخرى، ولا يوجد سكان أصليون في القارة القطبية الجنوبية، ولكن مع ذلك يشغلها الباحثون على مدار العام في بحيرة فستق. واكتشف العلماء ميكروبات تشير إلى أن الكائنات الموجودة في البحيرة تعيش في نظام بيئي يعتمد على المواد الكيميائية داخل الصخور بدلا من ضوء الشمس. 3. مرافق البحوث السكنية. يوجد ما يقرب من 70 إلى 80 منشأة بحثية دائمة تمثل 30 دولة في القارة القطبية الجنوبية. أكبر منشأة محطة ماكاموردو بالقاعدة الأمريكية الرئيسية، ويمكن أن تستوعب ما يصل إلى 3000 شخص خلال فصل الصيف. وهناك حاجة ماسة لهذه المرافق، حيث يستخدمها العلماء لتعلم أشياء جديدة عن الكوكب كل يوم. وبما أن هناك مرافق بحثية سكنية في أنتاركتيكا، فمن المؤكد أنه يمكن أن يكون هناك مجتمع سكني أيضا. فقد فكر العلماء في العيش في المريخ، فيمكننا بالتأكيد العيش أيضا في القارة القطبية الجنوبية. ويوجد بعض الخدمات الموجودة بالقارة بالفعل التي تساعد على ذلك، ولكن لا يمكنك العمل في القارة القطبية الجنوبية ما لم تتم إزالة ضرس العقل والملحق. 2. ذوبان. إذا كان هناك شيء مؤكد فهو أننا لا نريد ذوبان جليد القارة القطبية الجنوبية، فقد يتغير المناخ في العالم أجمع إذا حدث ذلك. ومع ذلك فقد بدأت الأنهار الجليدية بالفعل في الذوبان بفضل تغير المناخ، حتى أن ذوبان الجليد تسبب في حدوث تحول طفيف في الجاذبية داخل المنطقة. يقول العلماء أنه إذا ذاب جليد القارة القطبية الجنوبية سيرتفع مستوى سطح البحر بما يصل إلى 60 مترا، وبالفعل ترتفع مستويات سطح البحر في جميع أنحاء العالم بشكل ملحوظ، وهو ما يقلق العلماء
من أنه سيتعين علينا قريبا أن نقول وداعا لأجزاء من نيويورك وفلوريدا ومنطقة البحر الكاريبي. لهذا السبب من الأهمية الاعتراف بتغير المناخ ومحاولة إبطائه. ففي المستقبل القريب إلى حد ما يمكن أن تصبح الأرض عالما مائيا وفقا لوكالة ناسا، حيث ترتفع درجة حرارة القارة القطبية الجنوبية بنحو 5 أضعاف معدل بقية العالم، وهذا أمر خطير للغاية. 1. الفصول والوقت والحرارة. إذا كنت تفكر في الانتقال إلى هذه القارة الباردة فلاحظ أن درجة الحرارة غالبا ما تكون أقل من الصفر، فيمكن أن تنخفض إلى حوالي -90 درجة مئوية. من ناحية أخرى تم تسجيل درجة حرارة 15 درجة مئوية، وكان ذلك خلال فصل الصيف في شبه جزيرة أنتاركتيكا، وليس للقارة القطبية الجنوبية منطقة زمنية محددة، لذلك تخلص من ساعتك هناك. وكذلك الفصول ملتوية أيضا. تظل القارة مظلمة طوال فصل الشتاء، وخلال أشهر الصيف لا تغرب الشمس أبدا بسبب ميل الأرض. ومع ذلك إذا كنت عالما تتطلع إلى دراسة التكيف فإن القارة القطبية الجنوبية هي المكان المناسب لك. في عام 2013 اكتشف العلماء أن أقدام بطاريق الإمبراطور تظل دافئة من خلال وجود أوعية دموية ملفوفة حول بعضها البعض، وأن البطاريق لديها أيضا القدرة على ضبط كمية الدم المتدفقة إلى أقدامها للاستجابة للتغير في درجة حرارة القدم. وهذه مجرد دراسة واحدة فقط. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.